نكونكم بخير وعلى خير. اخيرا غادي ندير لكم الفيديو اللي كنتو كتسناو. درت لكم باش تختاروا ما بين الهانيمون فلوغ اولا قصه التعارف. فاينلي عادي سايدد نبدا بقصه التعارف لحقاش لقيت بزاف ديال الناس قالوا لي حقا ديري ستيب باي ستيب. I was like yes that's a good idea actually. Another thing I wanted to say نتوما عزاز بزاف، نتوما زوينين بزاف، وشكرا بزاف على كلشي اللي كتقولوه ليا، لا لي كومونتير، لا نصائح، لا الدعاوي ديالكم سورتو. اي فوالا نبداو باذن الله. كنت واحد النهار كان الصيف، كان ان جويي، خرجت انا وصحاباتي باش نتعشى في واحد البلاصه. انا وكان اللي هو الزوج ديالي كنا في نفس البلاصه، انا وصحاباتي وهو وصحابو. حتى هو كان غادي يدخل في حالته، انا كنت غادي ندوز لي تواليت حاشاكم، غادي ندوز غادي نمشي بحال هكا مع الحله ديال الباب، هو كيحل وانا كنحل. انا كملت طريقي بحال هكا، وهو على حسب ما عاود ليا قال لي كان خارج في حالته غادي يمشي، هو يدير دومي تور ويرجع بحالته، قال لهم صافي ما بقيتش غادي نمشي. فانا غادي نمشي انا وصحاباتي، هو يجي ويقول لي عافاك سمحي لي الا وقفت عليك بحال هكذا، واش كتعرفي تهضري شويه بالكوريه؟ قلت ليه كنعرف نهضر بالكوريه. علاش؟ قال لي ربي زعما نلقى شي طريقه باش نقدر نتواصل معاك فيها، واخا عطيتيني نيميرو التليفون ولا كاوتون فين نقدر نتواصل معاك. انستغرام درت فيه بحال هكا، نقول انستغرام بزاف الناس ما كنعرفهمش كيتبعوني درت لي فاصون يعني سهل، دغيا نقدر نروكي، دغيا نقدر نسوبريمي. صافي كنت غادي مع اليما بيا، صافي فهاد الشهر رجعت للدار بخير زعما على خير. اشنو غادي يطرا؟ غادي نلقى راساتي نسيت البسطام ديالي في ديك البلاصه، ما عرفتش كيفاش غادي نعيط ليهم. وزعما انا كنعرف نضرب الكوريه ولكن ما كنعرفش لدرجه انني غادي نقدر نلقى النمره ديال البلاصه وبعيد. انا البلاصه اللي ساكنه فيها كانت بعيده على كانغنام في ديك الوقيته. كنقول اشنو غادي ندير؟ نلقى هو مصيفط لي ميساج ويقول لي زعما واش لاباس، واش دخلتي بخير على خير؟ جاوبت قلت ليه دخلت مزيان على خير، ولكن لقيت راسي راه نسيت البسطام ديالي. ويقول لي بصح انا راه كنعرف مالين ديك البلاصه، انا غادي نمشي نعيط لهم ونسول ليك، وفاش غادي يحلوا نمشي نجيب لك البسطام ديالك. انا داكشي بعيد عليا، والغد اللي كان عندي ما يدار، وخاصني البسطام ديالي او ميم طون فيه كارت بانكير، فيه لا كارت ديدونتيتي، فيه كلشي. فانا نقول ليه زعما عافاك الا قدرتي سي تو بو زعما الله يجازيك بخير. قول لي صافي انا غنتكلف بهذا الشيء. لقى البلاصه، عيط لواحد صاحبو هو اللي كيعرف مول الشيء، عيط ليه قال لي حقا ما حقا راه واش ما لقيتش واحد البسطام. قلت ليه كاع المعلومات اللي كاينين فيه، ويقول لي حقا راه لقاوه، قالوا لي غادي يحلوا العشيه. سي تو فو انا جو باس دو بروندر ندوز موراك ونمشيو نجيبو البسطام ديالك. مشينا افيكتيفمون، هو دخل مشى دغيا طقراق جاب لي البسطام ديالي. نقول الحمد لله الحمد لله الحمد لله. صافي حنا كناكلوا هكذا معلينا ما بينا. ويقول لي اش بان لك نمشيو للسينما؟ خرج واحد الفيلم ديال الانمي معروف. ندير الانمي؟ كيفاش الانمي؟ انا كنحمق على الانمي من سبيستون، من شحال من ايامات سبيستون، وانا كنحمق عليهم بزاف. انمي فيه قصص ديب اللي كيعلموك بزاف ديال الحوايج، وكنظن بزاف كاع عندي واحد البايس towards هذوك الناس اللي كيتفرجوا حتى هما في الانمي واللي عندهم زعما تعجبهم بزاف. ما عرفتش كيفاش نشرح لكم، ولكن كيجيب لي الله بالراه حتى هما غيكونوا طيبين. ما عرفتش بحال هكذا لحقاش كنقول زعما كيكونوا تفرجوا وتعلموا العبر كنقولوا خداو العبره من بزاف ديال هذوك الرسوم اللي كانوا بادين من بكري. غيكونوا زعما فهمتي كيكون عندهم واحد الروح ديال لا جوستيس، ديال العداله وكذا. كيفاش نفس الحاجه اللي طرات ليا معاه هو. نقول ليه قلت ليه زعما شكرا بزاف، بوركوا با حتى انا بغيت نتفرج في هذاك الفيلم. انا ما كنتش باغا نمشي ليه بوحديتي، كنت كنتسنى واحد صاحبتي خوالها البروغرام ديالها باش نمشيو نتفرجوا فيه. قال لي وين نمشيو نتفرجوا دابا؟ نيت افيكتيفمون داكشي اللي درنا، مشينا تفرجنا. ونيت هو حتى هو كان كيعجبو بزاف الانمي. شفت زعما لاحظت كيفاش كيتفرج وكيفاش متاثر كذا. فاش خرجنا هضرنا عليه صافي بدينا كنتعرفوا ان بو بلوس. بان لي انسان مزيان، قلت زعما ميم اون امي سا سخي بيان، حيت هنايا في كوريا صعيب باش دير صداقات مع الناس. المهم قلت ليه سير سول عائلتك هما الاولانيين واش شنو هي الفكره ديالتهم على الزواج. كاينين بزاف العائلات هنايا اللي ما غادي الكوريين بحال المغاربه، بحال كاع البلدان، بزاف ديال العائلات ما غاديش يبغيو بنتهم ولا ولدهم يتزوجوا بواحد من بلاد اخرى. كيف كان انا ماشي غير هو اللي جيت كنشوف حتى عائلته. اي بيان سور هو دو ميم، حتى هو بطبيعه الحال راه كيسولني كيقول لي انت عائلتك زعما اش كيقولوا في هاد العائله؟ شنو راه غادي نتزوج بواحد كوري. انا نهضر مع عائلتي، انت تهضر مع عائلتك. شوف شنو اللي كان. صافي تاكدنا شويه، عرفنا بالرق الحمد لله زعما كاين الفو فيغ، نقدروا نمشيو. عطاونا الاشاره انه زعما نقدروا نتعرفوا مع بعضياتنا بلا ما نخافوا من الوالدين، لحقاش لا انا لا هو كنحترموا والدينا بزاف.
لا انا لا هو، عندنا العائله مهمه بزاف. صافي قلنا غادي نتلاقى انا بعائلته هو الاولاني، قال لي غادي نلاقيك بعائلتي باش يشوفوك، حيت دابا انت كاينه في كوريا انا وعائلتي كاينه في كوريا. بديت تلاقي بعائلتي، هذا كيعرفوك شكون انت. قلت لي يا اوكان سوسي، انا نتلاقى بعائلتك اصلا بوغ موا. هذاك اثبات انه افكتيفمون راه ماشي غير هضره. في الحمد لله داز اللقاء الاولاني مزيان، تلاقيت معاهم مزيان بوغ موا سي بيان. يلا نتعرف على الناس مزيان، عرضوني لدارهم، لا انه قدرت نتلاقى بعائله اللي فريمون ناس طيبين طيبين طيبين، ما باغينش المشاكل. طحت في عائله مزيانه. هادشي راه ماشي كلشي بحال هكاك. راه ما تعارف مع عائلتي غادي يجيو عندي هنايا لكوريا واحد الوقيته، يعني ديك الساعه العائلات غادي يتعارفوا مزيان. فوالا واحد النهار عاوتاني غادي نمشيو نتفرجوا في الانيمي، واحد الفيلم اخر خرج، ما عرفتش واش غادي تعرفوا ولا لا، ولكن سميتو هايكيو ديال الفوليبول، كيلعبوا فيه الفوليبول. نتفرجوا في الفيلم، ودابا نورمالمون فين ما كنا كنتفرجوا حنايا في شي فيلم هو كيكون من الاوائل اللي كينوضوا يوقفوا بحال هكا يمشيو في حالاتهم ينوضوا. انا كنقول ليه تسنى، راه هنايا راه يقدر يكون شي حاجه مورا ما كيسالي الفيلم، يقدر تكون شي لقطات ولا شي حاجه، تسنى مالك زربان. هاد المرات شفتو جالس وانا كنروح عنده كندير فيه باش تكمطيش. يقول لي ولكن راه انيمي هذا راه غادي يقدروا يكونوا دايرين شي حاجه على الجزء الثاني فوقاش غادي يخرج ولا شي حاجه. اوكي صافي الناس كلهم خرجوا وحنا باقيين جالسين. قلت لي راه بان لي الناس كلهم خرجوا هادو، راه يلا نوضوا. قال لي هو كنشوفو داير مزير مع راساتو كدا، تدفي تدفي بحال هكا. نقول مالو شويه في ليكران الكبير ديال السينما غادي تبدا من فيديو. فهاديك لا فيديو فيها التصاور ديالنا حنا ديال من اول مره تلاقينا وفاش كنا مع العائله ديالو، وبزاف ديال التصاور ديال الذكريات ديالنا، وفيها اون لتر. المهم غادي نحاول نوريكم واحد شويه منها هنايا ولا في شي بلاصه. وبدات ندير بحال هكا كنتفرج وما متيقاش، كنشوف جبت في داك ليكران هكذا ولا كنشوف فيه بحال هكا وهو عينيه مغرغرين ويوقف بحال هكا، وكاين لتحت كاميرامان اصلا كان جالس في الصف الاولاني، واحد الكاميرامان كيفيلمي فينا والمصور. المهم غنى لي واحد الاغنيه بالميكرو كذا داكشي، هو يهبط على ركيباتو ويعطيو ليه الورد، شاد الورد وشاد الخاتم بحال هكا ويقول لي دابا واخا اتقبلين الزواج بي. ايوا صافي دار لي داك البروبوزال، قلت لي صافي اقبل الزواج بك. I said yes. موراها صافي المهم صافي قلت لكم ديك سوغ لو طون راني كنتلاقى بعائلته، هما فرحانين لينا وكل شيء. عائلتي غادي تجي الحمد لله، عائلتي وعائلته تفاهموا. دابا خاصك تقوم دير الامور كيف ما كنديروها حنايا على الطريقه المغربيه. غادي تهبط حتى للمغرب، غادي تمشي حتى لعند بابا وغادي تخطبني من عنده. اي فوالا شرحت ليه، قلت ليه شنو كنديروا قال لي مرحبا. كانت واحد العطله قصيره جدا فيها اون سيمين. شدينا لي بي ديال الطياره. هنا عندك 11 يوم سوقوا لك انت، يلاه ديتي عندك 11 يوم ديال العطله في العام كله. بس كيفاش كتجي شي عطله اللي ممكن انك تلاقي فيها شي نهير ولا شي حاجه باش تكون عندك سيمانه، راه داكشي اللي كيدير كلشي. المهم خدينا العطله، لا انا لا هو مشينا للمغرب. ديك الساعه انا عائلتي كلشي كاين في المغرب، ومشينا للفيرما باش يخدمني على سنه الله ورسوله قدام من بابا. تعلم كيفاش يهضر بالعربيه واحد شويه باش الدارجه، حافظ مزيان شنو خصو يقول. مشى داكشي يهضر مع بابا، قال لي السلام عليكم انا اسمي كان، انا من كوريا لا. بابا فاش قلت لكم فاش انا مشيت لكوريا وداكشي كان كيتسناني انني غادي نعاود نرجع، غادي نخدم وغادي نبقى في المغرب قريبه ليه، حنايا قرب بزاف. ولكن دابا ملي صافي الامور تبدات انه راني غادي نتزوج في هذيك البلاد، بابا فهمتي تاثر بزاف وبقى كيشوف فيه بحال هكا وهبطوا لي الدموع. حتى انا غا كنشوف بابا عينيه بداو كيدمعوا، حتى انا كنبكي. ايوا صافي الحمد لله كلشي داز على خير. بابا عطى الموافقه ديالو، قال لي دابا راك انت ولدي، راك مرحبا بك في عائلتنا. انا غنوصيك وصيه وحده، حنا ما كننتظروا منك حتى شي حاجه، ونغير انك تهلا لنا في بنتنا. الا ما تفهمتوش راه هادشي هي الحياه، كاين اللي كيتفاهم كاين اللي ما كيتفاهمش كذا. ما تمحنش لينا بنتنا، حنا راه بنتنا عزيزه، غير ردها لينا بلا ما تمحنها لينا بحال هكذا. انا سمعت هذيك الهضره بابا بقيت كنبكي. ايوا المهم فاش رجعنا من المغرب مورا ما بابا قال عائلتي كانوا كلشي تعارف مزيان، كلشي دابا راه ماشي اول مره غادي نتلاقاو، كلشي هو هذاك. وراها صافي بدينا كنوجدوا العرس.
مشتو الوادي نشوت لي سال الورد كيفاش بغينا يكون داكشي قاد لا فيديو اللي غادي تبدا في العرس. المهم هذاكشي خصني نخصو موضوع اخر نهار اخر الا كنتو بغيتو اون اوتر فيديو اللي نقول لكم على كيفاش كيكون كيتوجد لواحد العرس هنايا في كوريا. قبل ما نقول لكم بسلامه انا عندي واحد النقط مهمه اللي بغيت نزيد نشاركهم معكم. انا هذه كانت القصه ديالتي، ولكن كنشوف مؤخرا بزاف ديال البنيوتات اللي يسولوني واش لقيتيه في التطبيق واش كذا كذا كذا. بيان سور انا دابا عاودت لكم كلشي راكم غتكونوا عارفين شنو كاين، ولكن راه ماشي كاع الناس ما تثقوش في كلشي. كاينين الناس طيبين بطبيعه الحال، ماشي غير انا سبحان الله اللي لقيتهم بحال هكاك، مي خاصكم تحضروا راسكم. اجيو حتى لهنايا لهاد البلاد على قرايه ولا شي حاجه، راه كلشي كيسولك اشنو قريتي وشنو دايره في حياتك كذا كذا. هكذا كيكون التعارف. غادي تكوني قريتي هنايا بنيتي حياتك هنايا دايره شي حاجه مزيانه هنايا وتعارفي وشوفي العائله مزيان، ماشي غير اجي تو بلونج في الزواج وانت ما عارفه لا بيرسون لا عائلته لا شنو كيدير في حياته لا شنو ساكن لا شنو كيفاش غادي تكون الحياه. فهمتيني؟ خاصك تكوني بحال في المغرب، ماشي غير الواحد جا عندك كيعرفك ما كتعرفيه غادي تنوضي تزوجي به. راه بحال الزواج مكاتب، كيف ما كان يمكن انني نكون نتزوج بواحد مغربي ولا من شي بلاد اخرى، كيف ما كتب لي انني نتزوج دابا هنايا في كوريا. كيف عافاكم؟ حريو راسكم، ديروا عقلكم، خدموا العقيل ديالكم مزيان. الا بغيتوا شي واحد اللي يكون انسان حتى هو مزيان الله يتلاقي لكم مع ولاد الناس. كيف ما كنقول الله يلاقينا مع ما احسن منا. عاودت غادي نقول بحال في لا بروميير فيديو اللي كنت قلت لكم فيها، نميو راسكم، عطيو الوقت لراسكم، راه ما كيفوتش عليكم التران. عطيو القيمه لراسكم، قراو. سيدي ربي غادي يسهل عليكم، غادي يسهل عليكم. اللي باغا تزوج راه ان شاء الله يلاقيها مع شي واحد ما احسن. اللي باغا تكمل في خدمتها وتركز في خدمتها الله يسهل عليها. المهم هو انه ما تزرفوش. نتمنى انه نكون فدتكم شي حاجه واخا غير قليله. هذا ما كان. see you soon. بيزو.